مبروك. مش كيف الشغل من النهار الاول تو احنا برده قريب تجيني في وجهي. والشريمه مريقله ربي يستر في هذا العام 17 ساعة صيام، نشبع نوم حتى ننتان، والمغرب مازال ما يبان. في رمضان راني نقول لكم نهار خذوني خير لكم، الدنيا راهي تدور بيا كرشي راهي تستر عليا. كي نهبط للسوق العشية نولي نسخف عيلولية، من كل حاجة نشري حية باه نصبر روحي شوية. أنا في المغرب تفرح عيني كي روح اللي مدير فيني، يلجوع باي باي يخطيني، الميدة راهي ملت لي عيني. زيد نخدمها في خيمة جبوبي، نشرب وناكل مكتوبي، خلي نمسح كل ذنوبي، أنا يا شره مغلوبي. القصيدة لحنها علا وزادت حفها حسني والله، في صعد لها وكملها وللصيمين اهداها والله. واش راك دير هذا؟ وعلاه راك تنحي في القش؟ واش دخلك انتي؟ القش قشي وانا مولاه، فهمتي؟ هذا قشنا مش قشك وحدك، وانا هنا مولات الدار، لازمني نفهم الصغيرة والكبيرة. يا سيدي لقيت خدمة في بلاد برا في الاسبان، ولازمتني نروح للاسبان. هذه هي، واش هتفهم؟ الاسبان وعلاه؟ وش بها خدمتك هنا؟ وهذه خدمة تسميها خدمة، هذه من يجوا يسلكوا فينا بالتربولات. انت ماكش رايح على جال الخدمة، انت كاش ما لعبت لك وحده على عقلك. ايش بيك هذه؟ وشيني الهضرة هذه؟ والقش علاه راك تجمل فيه؟ ياك يا عم بالك لا رايح للاسبان ولازمتني les paperasses وراقي والدنيا وصوارد، وانا منين راح نجيب؟ قلت انا يا نبيع هذو الحوايج اللي ما نسحقوهمش، هذو الزايدين في عندنا زو فريشيدير فيها بركة وزوج، نبيع هذا ونبيع التلفزيون ونبيع هذا كاش ما نلقط. الحقوني يا ناس، راه روح يحوس يخلي داري يا راجل فيق لعمرك. شوفي انا راني رايح خارج، وانتي يقعدي يندبي اللي تندبي على راسك ان شاء الله. اواه هذا الراجل مسحور، كاش ما راهم دايرين له. انا نهضر مع امي انت دير لي حل. الو امه، وين راكي؟ راني في الدار، واش راكي؟ لاباس شوية شوية. علاه واش بيك؟ الحقيني يما، هذا الراجل مانيش عارفه واش بيه، طقت له في راسه وقال لك رايح للاسبان نخدم، وانا يا كي نقعد وحدي واش ندير؟ وناضي يبيع لي في قشي. الا عودش راها خدمة زينة وراها فيها صفار طيب. لا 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 امه، ما نقعد هنا، ما نعيش وحدي، يقعد معايا، رانا عايشين لاباس علينا، وكي خليني انا وولده واش ندير؟ نقول لك كلمة، هذا راهي ماهيش هضره تاع التليفون، خليني نهز حضاري ونجيك هنا للدار. معليش يا امه، هاني نستنى فيك، عندك تطولي. خلاص تتسويت. راني جيت، من جيت نبيع بالذراع يا لطيف. واش هذا الهزبه درتها عبروق؟ واش يا سيدي، عتحلوا لي commissariat هنا في الدار ولا واش؟ لا لا كيفاه درك جاتك هذه تاع اسبانيول هذه ما بين ليلة ونهار؟ يا ودي عندي صاحبي عنده وزين في الاسبان، قاولي عايش ثم في الاسبان، قال لي تروح تخدم الشيخ شهرية غير ما تحوش تفهم. لا لا مليحة هذه، خيره. وين هذه؟ في الاسبان. اوه قدا يسلكوك للشهر؟ يا واش نقول لك نسيبتي العزيزة، يا قريب 45 مليون للشهر بدراهم نحن. لا لا هذه عفير. ايه. اوه كي عدت هكاك، علاه ما تشوف ليش حتى انا خديمه معاكم حتى نسيق الدروج؟ انت عيطت لك باش ديري لي حل ولا عيطت لك باش تزيدي عليا؟ يا واش من دروج نسيبتي العزيزة، واش من دروج؟ هذو دروجهم مسيقين d'origine، واسقال كيما هنا ولا فهمتي ولا؟ وهذا اللي حيسلكك 45 مليون، علاه يقول لك جيب لي 70 مليون وما عرفوش ايه، اما لا كي تخدمها تقصها له في هذا من الشهرية. إيه والله لا، يعني هذه الهضرة ثاني معقولة. الله ينعلك يا ابليس، كيف هذه ما فكرتش فيها انا، هذه تحت نبيع في قشي. هاتي التليفون. هاك التليفون. الو صحيت رمزي. اسمع نتلاقاو من بعد الفطور في الخيمة. ايه اروح لي الخيمة. ايه وجدتها لك، ايه وجدت لك صح. ان شاء الله دركا نعت لك الزنباع وين يتباع. قلت انايا راني شاك فيها اللوش. اليوم ندير لك test، نزيد نسقسي عليك مليح حتى نبيعك في قشك باش تفيق يا راجل. معليش الطيحات يديروا ذاك. صافطورك مبروك. صافطورك الندى. اروا والله جابك ربي نحتاجك بعد. وش غير الخير ان شاء الله. ايه واش من خير الندى اخويا، منعت من فمها وخرجت منها كالشعره من العجين. واش كاينس؟ قرب نحكي لك. مالا قلت لك يا شيخ يطيح بيا واحد وتك تك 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 ربي. مالا شيخ هذه هي، فهمت؟ خلاص نولهتني المرأة. هوجا هوجا هوجا. وي خلاص كيما تفاهمنا. صح. اوه عبروق صح فطورك، وجدت روحك؟ صح فطورك يا رمزي، صح فطورك. هيا ارواح اقعد اقعد قرب. الله يا اليوم ارواح اقعد. تفضل السي رمزي، وش تشرب؟ ليمون نعناع. هات له طراش ليمون بالنعناع. شوف كي يجيك ليمون بالنعناع وتشرب النعناع وتولي منعنع بربي ان شاء الله. نعناع. راك منور. ما كنت في الاسبان. كنت في الاسبان. ايه الاسبان راهي خارجه عليك، وفرنسا والجويه هذيك الحواري هذيك وكل دايرة بها. الهواء مليح. الهواء مليح. ايه ليه مليح. ايه هنا اللي مش مليح، فهمت؟ هنا الهواء اللي مش مليح. ولما انا راني وجدتها. وشي هو عندي شرط واحد. وشي هو؟ كاين جماعة ثاني حتى هما ثاني حالتهم تعبانة كيما انا، وراهم موجدين اماناتهم وامورهم، وقال لك حتى انا ماذا بينا نطلعوا للاسبان، قريب 5 ولا 6 من الناس. ندوهم ما فيهاش مشكل. بربي ان شاء الله تدوهم. عيط لهم باه يجيبوا الامانات ويجوا. عيط لهم كانوا مواجدين. هيا المدمق. الو. هيا قطاف. هيا يا جماعة قدموا. هاو جا السيد اللي قلت لكم عليه. هذا هو. هذا هو. ايه أيوة. مالا تدينا الاسبان. والتقادة قايطة لاعب روحك، فهمتني؟ لاعب روحك انت يا باللي رمزي وكذا وعايش في الاسبان. وقف نهضر معاك اليوم مبندرك. اليوم شوف رحت نفخت روحك في الاسبان وتاكل في البون. اش بيك؟ اش بيك؟ تعرف الاسبان؟ تعرف الاسبان؟ تعرف الاسبان؟ وقف ضرب القاضية. فهمت؟ ايوه خليه دايخ درك. اليوم نديرك نشوف. يا دايخ هذا. خليه دايخ هكاك. لا اسكت اخر ما نخش فيك انا مدمق. خايف نخش فيك انا. دوك نربطو على باب القهوة، خلي اللي جاي يصرفق له وجهه واللي رايح يصرفق له وجهه. اليوم نقلب له وجهه طباله كيما طباله تاع بيو والقايطه تاع بيو. هذا انا تشكروكيني. ها كنت دايخ. يا وصاي رجعت انا في كلامي، نقعد في بلادي انا خير لي، قهوة العقلي انا تبالي، راني لاباس انا راني مليح، هذاك اللي سكروس لط بيا كرهني في بلادي وماليا، الغربة اليكم انا هانية، راني لاباس انا راني مليح. الله لا يتربح لك يا رمزي اللي سكرو، راني هنا.